اللي هي الثيرمال ديفيوزيفيتي مضروبه في بارشل 2 دي بارشل اكس تربيع. طيب معادله زي دي هحلها ازاي؟ انا خلاص عرفت الايكويشن اللي بتوصف الخاصيه بتاعتي. الدكتور بيدي لك ايه المعادله عشان تعرف تحل؟ ايه المعادلات اللي معاك عشان تخش تحل مساله زي دي؟ درجه حراره السيرفس اللي هنا ودرجه حراره السيرفس اللي هنا اللي انا بسميهم 2 باوندرز بتوعك. يبقى انا عندي 2 باوندرز الناحيه دي والناحيه دي اللي هم درجه الحراره هنا ودرجه الحراره هنا عند اي زمن. خليك معايا. درجه الحراره هنا لازم يديها لك بكام؟ زي ما حلينا المره اللي فاتت. دي سيرفس ولكن 300 ديجري سيلسيوس والناحيه الثانيه كانت بنفس القصه ان التمبريتشر بتاع السيرفس الثاني ده برضه 300 ديجري سيلسيوس عند اي زمن. يبقى انا المجاور للحيطه من الناحيه دي ومن الناحيه دي درجه حرارته 300 عند اي زمن. طيب وبيدي لك ايه؟ بيدي لك الانيشال كونديشن بتاع اللي جوه. يعني انا في البدايه كان عندي الوول ده وليكن عند درجه حراره 100. في وول كان ب 100 ديجري سيلسيوس. جيت انا في لحظه وحطيت هنا حاجه درجه حرارتها 300 وحطيت الناحيه الثانيه حاجه درجه حرارتها 300. فاكيد ال 300 اللي هنا واللي هنا دول هيأثروا على توزيع درجه الحراره جوه الايه؟ جوه الوول. طيب انا شغال 1 دايمنشن. معناها ايه؟ معناها ان توزيع درجات الحراره عند السكشن ده هو نفسه توزيع درجات الحراره عند السكشن ده هو نفسه توزيع درجات الحراره عند السكشن ده. يبقى معنى كده ان درجه الحراره او توزيعها ما بيتغيرش في اتجاه الواي، او بمعنى اصح ان درجه حراره النقطه دي عند اي زمن هي نفسها درجه حراره النقطه دي اللي ناظره لها اللي هي لها نفس الاكس، هي نفسها درجه حراره النقطه دي عند اي زمن. كلهم بيتغيروا بس بالحفاظ على ايه؟ ان دي هي نفسها دي عند اي زمن. يبقى معنى كده ان مفيش تمبريتشر بتتغير في الواي، كل التغير ده بيحصل فين؟ في اتجاه الاكس. طيب الكلام ده بيتحقق عند اي زمن؟ قال لي هيتحقق عند اي زمن. لان درجه حراره النقطه دي غير دي غير دي غير دي وهكذا طول ما انت ماشي. طيب اجيب له درجات الحراره دي ازاي؟ قال لي محتاج ان انا اطبق طريقه. اول طريقه خدناها هناك في الاكسبريسيف. افكر الناس تاني بالكلام اللي قلناه السكشن اللي فات. كان عندي كام طريقه في الاكسبريسيف؟ 3 مش كده؟ اول واحده سميناها ايه؟ الاف تي فورورد تايم سنترال سبيس او اف تي سي اس. كنت بعمل فيها ايه؟ قال لي تعالى كده نرسم الكلام ده هناك. ادي الاكس اهو وادي درجه الحراره بتاعته. الرسمه دي ممكن تفهمك كتير. ايه اللي بيحصل؟ ادي الوول بتاعتي من اول هنا لغايه هنا. طيب درجه الحراره هنا بكام؟ درجه حراره السيرفس اللي في الشمال اللي احنا قلنا ان هي ب 300. طيب ودرجه الحراره هنا السيرفس اللي في اليمين اللي احنا قلنا في الحاله دي برضه ب 300. طيب ما بينهم قال لي ما بينهم بقى هنبدا نبص على العنصر الثاني اللي هو الايه؟ الزمن. في بدايه الموضوع كل دول كان درجه حرارتهم كام؟ ب 100. يبقى كان عند التي بصفر او عند الزمن بصفر. هشتغل على ان درجه حراره النقطه دي ب 300 هحطها هنا. طيب ودرجه حراره النقطه دي برضه 300. طيب ودرجه حراره كل النقط الداخليه بكام؟ ب 100 صح؟ يبقى انا هاجي هنا عند ال 100 دي 300 واجي هنا اعمل ايه؟ مفتوح من هنا ومفتوح من هنا. ده معناه ايه؟ ان كل النقط اللي جوه درجه حرارتها 100 فيما عدا النقطتين اللي هنا دول. الدوائر دي مقصود بيها مش رمز. الدوائر دي مقصود بيها ايه؟ ان النقط دي مش معايا، ماشي؟ طيب عشان الناس ما تتلخبطش انا عند الزمن تي بصفر هستخدم نفس الرمز. يعني زي ما حطيت هنا مربع وهنا مربع كأن انا من اول نقطه هنا هبدا احط مربعات لغايه النهايه خالص. الناس كده فهمت لغايه فين؟ لغايه النقطه اللي قبل الباوندري. كل دول درجه حرارتهم في البدايه كانت بكام؟ كانت ب 100. يبقى كأن المربع ده
يعبر عن درجه الحراره عند اي نقطه اكس عند زمن بصفر. طيب لو خدت التايم معايا هو المحور ده، يبقى هيبقى في بلين ورا ده بالظبط بيعبر عن ايه؟ بيعبر عن توزيع درجه الحراره وليكن عند 1/10 ثانيه. توزيع درجات الحراره يمشي ازاي؟ دي قصاد الايه؟ ال100 ودي هتبقى قصاد ال300. انا عندي ال300 هتبقى ثابته على السيرفس اللي هنا وعلى السيرفس اللي هنا، بس خد رمز تاني بقى غير المربعات لان انت غيرت الايه؟ الزمن. وليكن مثلا هنشتغل بالمثلث، يبقى درجه حراره عند الزمن الجديد درجه حراره النقطه دي هتفضل برضه بكام؟ ب300، والنقطه اللي هناك هتفضل برضه ب300. طيب امال ايه اللي يتغير النقط الداخليه؟ قال لي هتبدا النقط اللي هنا دي اللي هي على الرسم، النقطه اللي جنب الايه؟ اللي جنب السطح على طول من الناحيه دي ومن الناحيه دي، تبدا درجه حرارتها تزيد عن ال 100 فان الكونفرشن. طيب وبالتالي لو ال 100 هنا، لا انا هعلى شويه هنا وابدا ايه؟ انزل لغايه ما اوصل للايه؟ لل 100 على الزمن الجديد. طيب هناك لو ال 100 كانت هنا هبدا برضه النقطه اللي هناك خالص اللي هي عند الباوند كانت بكام؟ ب 300، اللي جنبها على طول هتبقى هي اللي بكام؟ اعلى من ال 100 بشويه. وبعدين انزل لغايه اما تاثير الكوندكشن يبدا ايه؟ يتلاشى عند الزمن ده. طيب يعني ايه الكلام ده؟ يعني كأن انا برسم توزيع درجات الحراره عند زمن جديد عشان الناس اللي ما بتفهمش الرسمه ستريت لاين. لو انا شغال ان ده كله يمثل توزيع الحراره عند دي تساوي 1/10 ثانيه. 300 اهي وال300 هناك، وما بينهم الكلام ده احنا قلنا السكشن اللي فات، احنا بس بنراجع المفروض. ما بينهم هتحصل ايه؟ كانوا عند 100، فلا انا عارف ان النقط اللي جنب الوول دي 300 اثرت عليها لان الزمن بقى ب1/10 المره دي، فبالتالي هتلاقي درجه الحراره هنا وليكن كده. بعدين تقل لسه الزمن في البدايه، وبالتالي النقط الداخليه لسه ما حسيتش بالكلام ده، فكل دول هتلاقيهم لسه بكام؟ بال100 صح؟ لغايه ما اجي الناحيه الثانيه هلاقي نفس القصه. زيد لغايه ما توصل للايه؟ للنقطه اللي قبل الباوندري على طول. الكلام ده اللي انا رسمته لك هناك ستريت لاين. بعد كده هشتغل على دي بتساوي 2/10 ثانيه. هعمل واحده زي دي بالظبط، بس نقول درجه الحراره بدل ما كانت هنا هتبقى هنا، وبعدين تنزل بالمنظر ده لغايه ما برضه تزيد من الناحيه دي، وهكذا لغايه ما يحصل ستيدي ستيت. مش كده؟ جزء البشر دي ده يطلع بصفر. ساعتها النقط الداخليه اللي جوه دي درجه حرارتها مش هتتغير خلاص عندنا. ماشي؟ طيب عشان اجيب القصه دي او المثال اللي محلول عندك في الكتاب بتاع المسائل بتاعت البارال بليت اللي هي برضو نفس الفكره، اللي هو انا عندي بليت تاني اهو، قال لي عند زمن بصفر كان كل النقط الداخليه دي بتاعت الهواء مثلا او بتاعت الماء اللي انا بدرسه سرعتها بكام؟ بصفر. وكان البليت ده سرعته بصفر وده سرعته بصفر. مره واحده كده خبطت في دماغي ان انا احرك ده بسرعه اسمها يو كابتل نوت، وسبت ده فيكسد زي ما هو. ايه اللي ممكن يحصل؟ هلاقي في البدايه عند اول لحظه بقى النقط دي ما زالت ساكنه، وبالتالي لسه سرعتها بصفر، بس الكلام ده في الايه؟ في البدايه بس. والنقطه دي لانها مجاوره فليكسد بليد، فبالتالي هتبقى سرعتها كمان بصفر. انما النقطه المجاوره ده هتتحرك بنفس سرعه الكلام اللي انت خدته في الفلويد اللي كان حاجه اسمها لو سليب كونديشن، اللي كان بيقول لك ان انا لو عندي جزء من جزيئات الماء لامس جسم صلب، فبالتالي هيتحرك بنفس سرعته، لو هو بيتحرك وهيفضل ثابت معاه لو هو ثابت. فبالتالي
عند اول لحظه دي سرعته بصفر، كل دول سرعتهم بصفار، ده سرعته باليو كابيتال نوت، وليكن مثلا هو في الكتاب مديها لك 40 متر على الثانيه. هبدا اعمل حاجه زي اللي هناك دي بالظبط، بس هتبقى شكلها عامل ازاي؟ قال لك اجي مثلا عند زمن بصفر اشوف توزيع السرعه مع محور واو، يبقى الاتجاه ده هو اتجاه الاكس اللي هيحصل فيه سرعات الفلويد، اللي بسمي السرعه اتجاه اكس للفلويد بسميها ايه؟ يو. وده الاتجاه اللي عمودي عليه اللي هو الواي اللي بيحصل فيه التغير، اللي هو هنا بالنسبه لي كان يمثل الاكس. الاكس المعادله اللي هتتغير تبقى ايه؟ كل اللي هيتغير ان ده هيبقى بارشل اي بارشل تي او بارشل بي بارشل تي زي ما انت عايز تسميه. طيب ودي بارشل 2 يو بارشل واي تربيع، ودي بدل ما هي الفا هتبقى ايه؟ نيو كاينماتيك فيسكوستي. الكلام ده لو انا عايز اطبق واحل بقى هنا هيطلع شكل توزيع السرعات عامل ازاي؟ قال لي لو رسمت عند زمن بصفر بلاش الرسمه 3 دايمنشن دي، هنرسم الاول 2 دايمنشن وبعد كده نحطها هناك 3 دايمنشن. عندي دي بصفر هرسم العلاقه ما بين ايه وايه؟ انا كنت برسم هنا العلاقه ما بين التي والاكس عند كل زمن، هنا هرسم ما بين الايه؟ اليو والواي صح؟ يبقى بالتالي ده محور واي وده هسميه محور يو. توزيع السرعات هيتغير ازاي؟ قال لي النقطه اللي فوق دي سرعتها بكام؟ ب 40، يبقى اجي هنا على محور يو عند ال 40 واحط سرعه النقطه اللي فين؟ الواي بتاعتها هنا وليكن دي بي مثلا، واجي هنا اقول دي دي بتاعتي، يبقى عند النقطه دي هي نفسها النقطه الملامسه للبليت اللي فوق، السرعه بتاعتها بكام؟ ب 40، يبقى ايه دي سرعتها؟ طيب بصفر. طيب بقيه النقط لسه ما لهمش سرعه صح؟ احنا لسه بنرسم عند ايه؟ عند ساين بصفر، وبالتالي بقيه النقط سرعتها ما زالت بصفر. معنى ايه السرعه ما زالت بصفر؟ يعني عند اي واي السرعه بكام؟ بصفر، وبالتالي المربعات اللي انا برمز بيها التي بصفر تبقى بالشكل ده. وهكذا على طول الخط ده معناها ان كل النقط دي وايات مختلفه لها بس سرعتها ما زالت بكام؟ بصفر. بس الكلام ده عند تايم بايه؟ بصفر بس. طيب نتحرك شويه. انا كل اللي فيها بحاول اديك امثله عشان تشوف الحل بعد كده هيمشي ازاي. ده محور واي وده محور اليو، بس المره دي الرسمه دي عند دي مثلا بتساوي 1/10 ثانيه بعد مرور دلتا تي. الرسمه دي عندي هتبقى عامله ازاي؟ قال لي البليت ده بيتحرك مش كده بسرعه، فبالتالي هيأثر على ايه؟ على الطبقه الملامسه له. الطبقه الملامسه له احنا اتفقنا ان هي هتتحرك بنفس سرعته. طيب الطبقه الملامسه للطبقه الملامسه له هتتحرك بايه؟ اكيد بسرعه اقل شويه صح؟ بس الكلام ده محتاج وقت على ما يوصل للستيدي ستيت، فبالتالي هي هتاخد سرعه صغيره بس لسه ما وصلتش القيمه النهائيه اللي هتشتغل عندها في الستيدي ستيت. فبالتالي لما اجي ارسم ده هنا دي عند واي تساوي بي، ما زالت السرعه بكام؟ 40. المثلث ده انا حاطه كرمز بالسرعات عند التي بكام؟ ب1/10. طيب ما زالت النقطه دي اتفقنا ان هي بتتحرك ب 40 اللي هي سرعه البليد. ايه اللي يحصل لدول؟ قال لي هبدا احس بالتغير ناحيه البريك صح؟ ناحيه الباوندري زي ما حصل في ايه؟ في التمبريتشر. فبالتالي هتلاقي السرعات هنا بصفر، هنا بصفر، هنا بصفر. تبدا بعد كده مثلا عند نقطه معينه تبدا تزيد شويه بشويه. طيب الرسمه دي لو جيت رسمتها عند تي ب2/10 ايه اللي يحصل؟ متوقع ان الجزء ده هيترحل الناحيه دي شويه لغايه ما يجي
الفلوست بروفايل اللي هيحصل في الستيدي ستيت اللي انت كنت بتشتغل بيه في الفلويد السنه اللي فاتت. نعم. حسب بقى الصغيره بتاعتك شكلها عامل ازاي، حسب النيو بتاعت الفلويد بتاعك، حسب انت ماشي، حسب نوع السائل بتاعك. طيب الطرق اللي انا هبدا احسب بيها بقى القصه دي او القصه اللي حصلت لي هنا في التمبريتشر اشتغل بايه؟ قال لي هشتغل بطرق يا اما اكسبليسيت يا اما امبليسيت. طيب الاكسبليسيت احنا اتفقنا ان هم 3 طرق. اول طريقه اللي هي FTCS. طيب الطريقه دي بتعمل ايه؟ قال لي وليكن لو احنا شغالين على المثال بتاع تمبريتشر اكس، انا عندي رد زي ده قلب زي ده، عايز اعرف توزيع درجات الحراره في شكلها عامل ازاي. هيدي لك طول القلم وهيدي لك تقسمه دلتا اكس قد ايه. يبقى انا معايا في المساله بتاعت الوول معايا السيكنس بتاع الوول قد ايه، ماشي، وليكن مثلا بواحد من 10 متر 10 سم، فبالتالي هيقول لك في المساله دلتا اكس بواحد من 100 متر، يعني خد دلتا اكس كل واحد سم، وبالتالي هعمل كام نقطه؟ كام نقطه؟ 11. ما انا عايز اقسم القصه دي ل 10 دلتا اكس، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دول يطلعوا لك كام نقطه؟ 11 نقطه. النقطه الاولانيه دي كانت ايه؟ باوندري، والنقطه الاخيره برضه باوندري. انا عايز احسب بقى درجات الحراره من النقطه ايه؟ اللي جوه، مش كده؟ طيب عند تايم صفر دي معايا قيمتها بكام؟ ودي معايا قيمتها بكام؟ ومعايا الانيشال اللي انا بدات بيه دول كلهم اللي هو كان بكام؟ كان ب 100. عايز بقى عند تايم بواحد من 10 او عند تايم بواحد من 100 اللي هو بعد مرور دلتا تي. عايز اعرف بقى توزيع درجات الحراره هنا شكله عامل ازاي. لما رسمنا اكس مع تي، انا كنت بس هنا اكس مع تمبريتشر وبقول لك عند كل زمن، يبقى دي طرق ان انت تتعامل مع رسمه 3 دايمنشن. ممكن ان انا ارسم الاكس مع التي، يبقى انا بشتغل عند زمن معين هقول له توزيع درجه الحراره شكله عامل ازاي مع الاكس، او ان انا اشتغل بحاجه زي كده الاكس مع الايه؟ مع التايم، وعند كل نقطه اكتب له درجه الحراره كام. ماشي؟ طيب هنا عند الزمن بصفر اللي هو يمثل ايه؟ الحته دي. هاجي هنا اقول له درجه الحراره كانت بكام؟ ب 300، والباقي دول كلهم ب 100، وهكذا لغايه فين؟ لغايه الباوندري اللي الناحيه الثانيه اللي هو كمان بكام؟ ب 300. طيب وبعدين عايز استغل القصه دي عشان اجيب عند التايم اللي بعده اللي سميناه المره اللي فاتت التايم ليفل اللي وراه عند 1 من 10 ثانيه وليكن. عايزين نشتغل عند التايم ليفل اللي بعده ونجيب توزيع درجات الحراره هنا، يبقى انا محتاج اشتغل بفاينايت ديفرنس. اول طريقه هتحول بيه المعادله بتاعتك لفاينايت ديفرنس هي الطريقه بتاعت FTCS. طيب هحاول بيه ازاي؟ قال لي FTCS اختصار لفورورد تايم سنترال سبيس. الكلام ده انا بعيده وازيد ليه؟ عشان في ناس من اللي قاعده دي كلها ما حضرتش السكشن بتاع الخميس، فلو جيت شرحت لك النهارده 2 دايمنشن وانت مش فاهم 1 دايمنشن مش هتعرف تحل. طيب دي هعملها فورورد في التايم وسنترال في السبيس. فورورد في التايم دي هحولها فورورد ازاي؟ انا شغال عن اتجاه الاكس ولا اتجاه الواي؟ انا المعادله اللي انا راسمها دي راسمها على ايه؟ على الواي. انما خلينا طالما رسمنا الكونديشن بتاعت تمبريتشر خلينا نبتدي المعادله دي. طيب انا دي شغال في ايه؟ قال لي عندي اندكس الاكس سميته ايه؟ الار او سميناه سب سكريبت بيعبر عن الاكس. طيب التايم هختار لها سب سكريبت ثاني يعبر عنها اسمه ان.
يبقى ده بيعبر عن الاكس وده بيعبر عن التايم. طيب وانا شغال فورورد في ايه؟ صح؟ افكرك تاني لو احنا شغالين فورورد الداله اسمها اكس وهي داله في اكس. لو حبيت اجيب بارشل اف بارشل اكس كنت بعمل ايه؟ كنت بقول الفانكشن بتاعتي في الفورورد عند الاي زائد 1 ناقص الفانكشن بتاعتي عند الاي على دلتا اكس. الكلام ده كان بيطلع اوردر في ايه؟ دلتا اكس. طيب انا عايز اشتغل فورورد المره دي بس مع التايم. تمام؟ طيب التايم بدل ما احط له الاندكس بتاعه ده هحطه فوق، وبدل ما اشتغل على حاجه اسمها اي هشتغل على حاجه اسمها الان، وبدل ما الخاصيه اسمها ايه؟ اسمها تمبريتشر. يبقى دي ناقص دي لان الاف بتاعتي اسمها تمبريتشر. طيب والاندكس بتاعي بدل ما هنا اي زائد 1 وهنا اي لا هيبقى في ان زائد 1 وان بس هكتبهم فوق عشان اللخبطه. ماشي؟ وبدل ما هنا كنت بعدي ستيب في الاكس دايركشنال لا انا بعدي الستيب دي في الايه؟ في التايم. تاني يبقى انا استخدمت دي ان انا اجيب فورورد للايه؟ للتايم. طيب انا اتحركت اتجاه الاكس لا فبالتالي الاندكس اتجاه الاكس هيفضل ايه؟ هيفضل ضغط. الكلام ده الناحيه الثانيه هشتغل سنترال سبيس. سنترال سبيس السبيس بيعبر عنه ايه؟ الاكس او الواي او الزد. يبقى كلمه سبيس مقصود بيها الكوردينيتس بتاعت اللي هي الاكس والواي والزد. هشتغل في دي سنترال بتفاضل تاني. كنت بحسب التفاضل التاني ازاي في السنترال؟ بارشل 2 اف بارشل اكس تربيع. انا بجيب لك القوانين القديمه وبعد كده بطبقها لك. دي عباره عن ايه؟ اف عند الاي زائد 1 ناقص 2 اف عند الاي زائد اف عند الاي ناقص 1. الكلام ده على ايه؟ على دلتا اكس تربيع. هيطلع اوردر فين؟ برضه اوردر دلتا اكس تربيع. القوانين دي هتحفظها، الفورمات الجاهزه اللي تحفظها عشان لو جات لك مساله بالارقام تعرف تعوض فيها مباشره. طالما ما قالكش درايف بالمساله استنتج لي التفاضل الثاني باستخدام تيلور ولا بالنومينال ولا كده، انا هحفظ القانون واخش اعوض فيه بالارقام مباشره. حاجه زي دي انا عايز اعملها هنا. كل اللي هيتغير ان الاف بتاعتي بقى اسمها تمبريتشر. يبقى دي بقت دي عند الاي زائد 1 ناقص 2 تي اوف اي زائد تي اوف اي ناقص 1. الكلام ده على ايه؟ على دلتا اكس تربيع. انا شغال اكسبليسيت فهتلاقيني بستخدم الثلاث نقط دول عند الايه؟ عند الزمن الاولاني اللي هو الان. طيب طريقه الحل هتمشي ازاي في الاكسبليسيت كلها؟ قال لي تي اوف ار عند الان زائد 1 تمثل درجه حراره النقطه عند الزمن الجديد. نعم. انهي واحده؟ دلتا اكس تربيع. زي كام درجه؟ لسه في ناقص الفا بس. ماشي. التفاضل الاول في السنترال كان اف عند الاي زائد 1 ناقص اف عند الاي ناقص 1 على 2 دلتا اكس. انما التفاضل الثاني في السنترال كان اف اي زائد 1 ناقص 2 اف اي زائد اف اي ناقص 1 على دلتا اكس تربيع. يبقى سواء في التفاضل الاول والثاني في عندي 2 يا 2 دلتا اكس يا دلتا اكس تربيع. الكلام ده عشان انت بتاعك. طيب المسائل حلها ازاي؟ مثلا ركز معايا. انا عندي توزيع درجات الحراره عند الانيشال كونديشن اللي هو عند تايم بصفر. قلنا ان دي 300 ودي 300 واللي بينهم كلهم هنيات. انا قطعت الرد بتاعي او البار بتاعي زي ما هو قال لي الحته دي كلها 1/10 متر ودلتا اكس ب1% متر. فقطعت القصه دي كلها وبقيت بدل ما انا عندي كل اللي جوه ب 100 عايمه كده، لا معناها ان دي درجه حرارتها ب 100 ودي درجه حرارتها ب 100. فبالتالي حولتها من كونتينوس لسكريت. انا شغال عند نقط معينه. هاجي عند الزمن الجديد معرفه ايه؟ قال لي اللي انت عارفه ان دي
درجه حرارتها ما زالت 300 ودي درجه حرارتها ما زالت برضه 300. امال ايه اللي حصل؟ النقط اللي جوه دي ما اعرفهاش. عايز ابدا احسب درجه الحراره هنا بكام؟ عايز ابدا احسب اللي بعدها هنا بكام؟ عايز ابدا احسب كل درجات الحراره الداخليه عند الزمن الجديد دي بكام؟ ماشي؟ طيب الكلام ده هحسبه ازاي؟ ادي من المعادله دي تي اوف اي عند الام زائد 1 موصوف بيها عند الزمن الجديد. هشتغل بيها على انها تي اوف اي عند الام دلتا دي اضربها هنا وبعدين ودي دي الناحيه الثانيه الاشاره مخالفه. تي اوف اي عند الام زائد الفا دلتا دي على دلتا اكس تربيع. الكلام ده كله مضروب فين؟ تي اوف اي زائد الواحد عند الان ناقص 2 تي اوف اي عند الان زائد تي اوف اي ناقص الواحد عند الان. الثلاث نقط دول بس حالتهم القديمه عند الان، عشان كده سميت الطريقه دي اكسبليسيت. طيب ده معناه ايه؟ ان انا لو حطيت الان دي بصفر يعني معناها ان انا هبدا احسب تي اوف اي عند الكام؟ عند الواحد مقصود بيها بعد مرور دلتا تي اللي هي احسب بيها درجات الحراره اللي هنا. لو انا حطيت الان بزيرو المعادله دي هتبقى ايه؟ عند الواحد تساوي تي اوف اي بس عند الصفر اللي هو عند الانيشال كونديشن بتاعه زائد الفا دلتا تي على دلتا اكس تربيع. الكلام ده مضروب فين؟ تي اوف اي زائد واحد ناقص 2 تي اوف اي زائد تي اوف اي ناقص الواحد. الكلام ده كله عند الصفر. فبالتالي عشان اروح احسب ده الان والاي الان بتعبر عن الاي لسه مكتوبين هنا. الان بتعبر عن التايم والاي بتعبر عن الاكس. طيب يبقى انا دلوقتي وانا شغال الاي دي بقى بعد ما انا حطيت الان بصفر هبدا احط الاي من اول كام لكام؟ قال لي النقطه الاولانيه اللي انت شغال عندها دي اسمها اكس بصفر او اي بايه؟ بواحد. النقطه اللي وراها دي اي باثنين بثلاثه باربعه خمسه سته لغايه ما اوصل اخر نقطه عندي اللي هي الاي عندها بكام؟ 11. مش احنا قلنا لما قسمنا الواحد من 10 على 1 من 100 طلع 10 مسافات. 10 مسافات يعني 11 نقط. يبقى انا دلوقتي الاي دي هبدا احطها من اول كام لكام؟ من 1 ل 11. لا ما انا معايا درجه حراره 1 ومعايا درجه حراره 11 دي تمثل باوندري. يبقى بالتالي درجه حرارتها انا معروفه بالنسبه لي اللي هي بكام؟ 300. ودرجه حراره النقطه اللي هي الاي بتاعت 11 برضه ب 300. يبقى انا بعد ما احط له المعادله دي هقول له بعد كده احط اي من كام لكام؟ من 2 ل 10. ابدا كده عوض وشوف تي اوف 2 عند الصفر هتساوي عند الواحد هتساوي تي اوف 2 عند الصفر زائد القيمه بتاعت الالفا دلتا تي على دلتا اكس تربيع. الدكتور بيدي لك في المساله دلتا تي خدها بكام ودلتا اكس خدها بكام. طيب لو ما ادالكش انا عندي مثلا وليكن مول مثلا 20 سم هشتغل ان انا اخد دلتا اكس كل مثلا سم ماشي. وبالتالي يبقى انا معايا 20 دلتا اكس ومعايا 21 نقطه واقول له ايه هتبدا تروح من 1 ل 21 هطبق الكلام ده من 2 ل 20. طيب وبالتالي بقيه السيستم هيفضل معايا زي ما هو. طيب بالنسبه للدلتا تي يبقى انا لو مش معايا الاثنين من حق افرض واحده فيهم زي ما انا عايز. طيب والثانيه هتعامل معاها ازاي؟ قال لي هتعامل بالاستابيليتي كونديشن اللي خدناها المره اللي فاتت بالطريقه بتاعت اف تي سي اس. كان بيقول لك الاستابيليتي كونديشن بتاعها ايه؟ ان الالفا دلتا تي على دلتا اكس تربيع الكلام ده لازم يبقى اقل منها او يساوي ايه؟ يساوي نص. فلو جابها لك مفتوحه الدلتا اكس والدلتا تي من حقك تختارهم براحتك اختار الدلتا اكس زي ما انا عايز. وبعدين بمعلوميه الالفا بتاعت الماده هختار الدلتا تي بحيث ان هي تحقق لي الشرط ده. طيب في النهايه
او في اغلب المسائل في الامتحان هتلاقيه مديلك الالفا والدلتا تي والدلتا اكس، وبالتالي ده رقم بالنسبه لي. واجي هنا دي تبقى تي اوف 3 عند الصفر ناقص 2 تي اوف 2 عند الصفر زائد تي اوف 1 عند الصفر. طيب عوض بقى كده تي اوف 2 عند الواحد دي اللي انا لسه عايز احسبها، اللي هي فين معايا؟ دي مش كده؟ دي اللي انا لسه عايز اجيبها. انا معايا ايه؟ معايا الصف ده كله توزيع درجات الحراره بكام؟ ومعايا الباوندري درجه حرارته بكام؟ طيب انا عشان اجيب دي استخدمت ايه؟ دي اوف 2 برضه بس عند الصفر. استخدمت دي درجه حراره نفس الاي بس عند الزمن اللي قبل. طيب استخدمت ايه كمان؟ تي اوف 3 عند الصفر، تي اوف 1 عند الصفر، ودي خلاص احنا قلناها اهي. يبقى استخدم كمان تي بتاعت 1 عند الصفر اللي هي دي، واستخدم تي اوف 3 عند الصفر اللي هي دي. يبقى في طريقه الاف تي سي اس هجيب درجه حراره النقطه دي عند الزمن الجديد بمعلوميه الثلاث نقط دول. هي في الزمن القديم والاثنين اللي جنبها برضه في الزمن القديم. طيب اطبق المعادله دي دي تي اوف 2 عند الواحد، هعمل نفس القصه ودي تي اوف 3 عند الواحد. الكلام ده هتلاقيه بتقول ايه؟ تي اوف 3 عند الصفر زائد الرقم ده مضروب في ايه؟ تي اوف 4 عند الصفر ناقص 2 تي اوف 3 عند الصفر زائد تي اوف 2 عند الصفر. يعني النقطة دي عشان اروح اجيبها المرة دي احتجت لها ايه؟ هي نفسها عند الزمن اللي فات واللي قبلها واللي بعدها عند الزمن برضه اللي فات. فبصورة عامة في الطريقة دي عشان احسب نقطة عند الان زائد واحد بحسبها من خلال نقطة عند الان. النقطة اللي انا عايز احسبها عند الزمن الجديد عاوزاها دي ودي ودي. كل دول معلومين، كل الناحيتين دول معلومين، وبالتالي كل معدل من دول هطبقها هعرف اجيب قيمه تي اوف 2 عند الواحد، تي اوف 3 عند الواحد، تي اوف 4 عند الواحد وهكذا، وبالتالي هقدر اجيب توزيع درجات الحراره هنا. طيب اللي بعده طيب اللي بعده عند ده ب 2 من 10 ثانيه هيبقى من ساعتها انا معايا اللي قبله. هبدا بقى ان انا اروح اجيب النقط من اول فين؟ من اول دي، لان دي بالنسبه لي باوندري، فبالتالي معلومه. نفس الكلام الناحيه الثانيه، يبقى انا هبدا اطبق عشان اجيب من اول برضه باي ب 2 لغايه باي ب 10. بس الخطوه اللي فوق دي بعمل فيها ايه؟ قال لي انا هنا عشان اجيب المعادله دي حطيت الان بكام؟ صفر. بعد ما تخلص الرصه دي كلها بتاعت الصف ده حط له الان بكام؟ بواحد. يطلع لك ايه؟ تي اوف اي عند الزمن الجديد اللي هو عند الاثنين، يعني ده هتساوي ايه؟ تي اوف اي بس عند الواحد زائد الفا دلتا تي على دلتا اكس تربيع. الكلام ده هيبقى تي اوف اي زائد الواحد ناقص 2 تي اوف اي زائد تي اوف اي ناقص الواحد، بس المره دي دول كلهم عند ايه؟ عند واحد. هبدا بعد كده اطبق من اول الاي ب 2 لغايه اي ب 10 واحسب له توزيع درجات الحراره النقط الداخليه في الزمن الجديد. بعد كده احط الان، بعد دي احط الان ب 2 واعمل نفس القصه، اطلع معادله صوره عامه، بعدين اطبق من اول 2 ل 10 لغايه ما اوصل فين؟ قال لي لغايه ما توصل للزمن النهائي اللي هو عايز توزيع درجات الحراره عنده. يعني لو عايز توزيع درجات الحراره عن 1 ثانيه، انا مثلا عندي الدلتا دي 1 من 100 ثانيه، يبقى انا الكلام ده هعمله 100 مره لغايه ما اوصل للخط اللي انا عايزه. طبعا انت مش هتعمل الكلام ده كله في الامتحان. لو جاء مساله زي دي وهتكتب مش ام سي كيو، فبالتالي هبدا بقى اعمل ايه؟ قال لي هاجي على تاني صف ده
واحط له الان بصفر واحط له المعادله دي، وبعدين احسب له نقطتين ثلاثه من الاول، يعني اي ب2 و3 و4 مثلا، واخر نقطتين ثلاثه من جنب الباوندري من الناحيه الثانيه عشان احسسه ان دول اللي هيتغيروا. ولو فاض معاك وقت احط له ان بواحد بالمعادله دي واعمل له نفس القصه، احسب له اول نقطتين واخر نقطه. ماشي؟ الناس المره اللي فاتت قلت لهم الحاجه اللي بتحتاج كتابه كتير هتعمل فيها ايه؟ هكتب المينيموم اللي انت عارف ان ده كفايه خلاص هيديك الدرجه. بعد كده فاض معاك وقت يا عم خلاص ده انت راجل زي الفل، الكلام ده ما فيهوش اي صعوبه. احسن من الحاجات اللي ما بتعرفش تكتب بيها. ماشي؟ فبدل ما هكتب له 2 هكتب له 20 معادله. ماشي؟ طيب نبدا نحل. الكلام ده حلناه باف تي سي اس. الطريقه دي كان الكونديشن بتاع الاستابيليتي بتاعنا ان الفا دلتا دي على دلتا اكس تربيع لازم تحقق الشرط ده ان هي تبقى اقل من او تساوي النص. طيب الطريقه اللي بعد كده احنا مش هنقعد نقول كل الطرق، انا كل ده بس بفكرك. الطريقه اللي بعد كده كانت ايه؟ ريتشارد صح؟ يا موف الحمد لله على السلامة. الشارتس دي شغاله ايه؟ سي دي سي اس سنترال في التايم وسنترال في السبيس. طيب سنترال في السبيس زيها زي اللي فوق، يعني الفا مضروبه في تي اوف اي زائد 1 ناقص 2 تي اوف اي زائد تي اوف اي ناقص 1. الكلام ده عن ال مقسوم على دلتا اكس تربيع. فالطرف اللي في اليمين ده مش هاجي ناحيته، يبقى ده كان تي اوف اي زائد 1 ناقص 2 تي اوف اي زائد تي اوف اي ناقص 1. الكلام ده على دلتا اكس تربيع، كل دول مضروبين في الفا. الطرف اللي في الشمال اللي هو المره دي هيبقى ايه؟ سنترال في التايم. طيب سنترال في التايم انا لما كان عندي التفاضل الاول هحسبه سنترال كانت بتبقى دي اي زائد 1 ودي اي ناقص 1 ودي كانت بتبقى 2 دلتا اكس وده كان بيبقى اوردر اوف دلتا اكس تربيع. الكلام ده انا بحسب التفاضل الاول ايه؟ سنترال. طيب عشان احسبه سنترال بس مع التايم هاجي على الاندكس بتاع التايم اللي هو الان. خليك معايا. هاجي على الاندكس بتاع التايم اللي هو الان واجي اعمل فيه ايه؟ ازود عليه 1 وبعدين هنا هنقص منه 1 واقسم هنا على 2 دلتا تي. يبقى انا هاجي ناحيتي اخلي دي عند ان زائد 1 ودي عند ان ناقص 1 واجي هنا اقسم على ايه؟ على دلتا تي. ماشي؟ اقسم على 2 دلتا تي. اللي انا عايز اقوله ان انت كأن عندك بالظبط ايه؟ وانت شغال هنا كنت بتقول لي ان دي برشة اف وبرشة اكس عند الار. تمام؟ هنا كأني بقول له ايه؟ نفس القصه برضه برشة تي بس عند اي وان. الكلام ده لما اجي اعمله في الفاينايت ديفرنس هتبقى هنا دي اي ودي اي واللي انا غيرت بيها اللي هي الان عشان ده كان تفاضل بالنسبه للدي. يعني انا هنا كنت بقول لك دي عند اي، المره دي هاجي اقول لك ان دي بجيبها عند ايه؟ عند اي وان. انا عديت على ايه؟ على الطيب اللي قدام والورا صح؟ او اللي فوق والتحت زي الرسمه بتاعتنا. يبقى بالتالي هغير في الاندكس بتاع الطيب، انما الاندكس بتاع الاكس ما جيتش ناحيته، عشان كده سبت دي اي سبت دي اي عشان الناس مش تحفظ بس. طيب الطريقه دي عيبها ايه؟ ده عيب. اول حاجه بدات تعوز ده. يعني ايه الكلام ده؟ يعني انا لو شغلت الطريقه دي وهكتب لها المعادله بتاعتها هناك هتلاقي دي عند ايه؟ زائد 1 بس دي هيبقى عند ايه؟ ناقص الواحد والمره دي هيبقى فيه 2 وبعد كده الباقي ده كله عند الايه؟ عند الايه؟ المعادله دي لو حبيت ابدا احلها ده هيبقى عند ايه؟ بصفر. دي بدايه الحل بتاعتي بحط الان بكام؟ بصفر. فهتلاقي الجزء ده هيبقى 1 ده هيبقى سالب 1 واللي باقيين الناحيه الثانيه دول كلهم هيبقوا ايه؟ اصفار. معنى كده ان انت لو عايز تجيب نقطه هنا
محتاج لها ايه؟ قال لي لو حبيت ارسم الرسمه دي بالطريقه بتاعت ريتشاردسون هتلاقي نفسك شغال في 3 تايم ليفل. 3 تايم ليفلز اللي هم ايه؟ ان زائد واحد وان ناقص الواحد. المجهول بالنسبه لي اللي هو موجود عند ان زائد واحد اللي هو النقطه ولتكن هنا. محتاج لها ايه؟ قال لي في الطريقه دي كنت بحتاج لها 3 نقط من عند الان دي اللي هي بتاعت اف تي سي اس، انما الطريقه الثانيه بتاعت ريتشاردسون قال لي هنحتاج لها 3 نقط برضه من عند الان. يعني هنحتاج لها دي ودي ودي. مش بس كده، ده انت هنحتاج لها نقطه الاي عند الان سالب واحد اللي هي النقطه اللي فين؟ اللي عند التايم اللي قبل اللي قبل. طيب انا في بدايه الحل ايه المشكله اللي هتقابلني؟ ان انا دلوقتي عندي توزيع درجات الحراره هنا. دي المساله عندي هنا باوندري وهنا باوندري واللي في النص هو اداهولك كانيشال كونديشن. طيب في الزمن الجديد اللي هو الخط ده عايز ابدا اروح احسب درجات الحراره. طيب عايز ابدا اشتغل ريتشاردسون مش كده؟ عايز ابدا احسب مين؟ النقطه اللي هنا. هلاقي نفسي عايز لها مين؟ دي ودي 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 اللي هي اللي في الهواء. طب انا مش معاك، يبقى بالتالي مش هعرف ابدا بايه؟ ريتشاردسون. طب الحل يبقى ريتشاردسون اول عيب لها ان هي بتعوز 2 تايم ليفل، وبالتالي مش هعرف ابدا بيها بحل. امال هبدا بايه؟ قال لي هبدا باي طريقه تكون بتحتاج 1 ستيب او بتشتغل على 2 تايم ليفلز بس اللي هم زي ايه؟ زي اف تي سي اس ده هنستخدمه. قال لي اشتغل بيه وبعدين هات لي توزيع درجات الحراره هنا كلها. ولما تبقى تخلص الصف الثاني ده قول لي ساعتها اقدر ادخل ريتشاردسون معايا في الموضوع واحسب بيه ايه؟ درجه حراره النقطه دي. ساعتها بقى دي ودي ودي انا جبتهم بايه؟ باف تي سي اس. طيب واللي قبلها كانت معايا من الانيشال كونديشن. يبقى عيب ريتشاردسون اول عيب لها ده الثاني اصلا افظع من الاولاني. اول عيب لها ان انا عاوز عند تايم ليفل اقدم كمان من الانيشال كونديشن، بالتالي ده مش معايا في بدايه الحل. فبالتالي لازم اروح لطريقه من اللي بتشتغل على 1 تايم ستيب او سنجل تايم ستيب او دلتا تي واحده او بتتعامل مع 2 تايم ليفلز. الكلام ده ممكن يجي لك في ام سي كيو. كلمه 2 تايم ليفلز مقصود بيها ان وان زائد واحد. الطريقه اللي بتتعامل مع 3 تايم ليفلز ان زائد واحد وان ناقص الواحد. فبالتالي لازم اروح لطريقه بتشتغل على سنجل تايم ستيب زي اف تي سي اس واروح اجيب توزيع درجات الحراره عشان يبقى معايا 2 داتا سيتس. معايا توزيع درجات الحراره هنا وتوزيع درجه الحراره عند الارض او خط الارض اللي هو عند التايم بايه؟ بزيرو. بالتالي انا اروح اجيب ايه؟ اللي بعد الانيشال، مش اللي بعد الانيشال مباشره، لا هجيب اللي بعد الانيشال. طيب الطريقه الثانيه قلنا لا عيبين. ده اول عيب ان هي بتعوز تايم ليفل اصغر شويه. طيب العيب الثاني الستابيليتي بتاعتها ايه؟ قال لي الطريقه دي unconditionally لغايه هنا الكلمه دي حلوه ماشي؟ unstable لغايه هنا الكلمه دي كويسه، بس كلمه unstable هي اللي ضايقتني. يعني ايه unconditionally unstable؟ يعني مهما تختار دلتا اكس ودلتا تي الطريقه اللي هتدي لك حل unstable. الحل بتاعك هيبقى بعيد كل البعد عن ايه؟ عن الاكزاكت او الاناليتيكال سوليوشن. عشان تعرف غلط الراجل ده ايه؟ الناس دي شغاله نيوميريكال. النيوميريكال القصه بقى ماشيه ازاي؟ ان انت بتحاول تجرب. واحد قال لك لا انا عايز اعملها فورورد قدام سنتر في سبيس. لا القصه دي بتديله دقه. لما الشرط ده بيتحقق قال لك خلاص يبقى الطريقه دي ستيبل الحدود دي. جه زود دلتا اكس زود دلتا تي، لا الحل بيبعد عن الاكزاكت او الاناليتيكال. طيب ده بتاع ريتشاردسون بص على الحل ده والحل ده غير خالص ماشي. وبالتالي الطريقه دي unconditionally unstable يعني unstable تحت اي ظرف. ثالث طريقه دي اهم طريقه في الاكسبليسيت
وافضل طريقه في الاكسبلسيت لانها unconditional بس ايه؟ بس ستيبل. هي خدت الجزء الاول ده بشكل الايه؟ الان اللي كده عملت مشكله. يبقى الطريقه دي unconditional ستيبل. دي ميزه جامده جدا. ليه؟ معناها ان انت ممكن لو عندك عايز توزيع درجات حراره بعد تايم مثلا 1 ثانيه، بدل ما كنت هقسمها هنا الثانيه دي 5% 5% وبالتالي عاوز 20 كومبيوتيشن تايم لده كله، انا بحسب ده كله عند كل دلتا دي، وبالتالي لو انا سميت ده مثلا كومبيوتيشن تايم لكل تايم ليفل، انا هناك كنت هحتاج اعمل القصه دي كام مره؟ لو انا واخد دلتا دي ب 5% والتايم النهائي بواحد، كنت هحتاج اعمل القصه دي كام مره؟ 20 صح؟ طيب في حين ان انا ممكن اشتغل الطريقه اللي هي الثالثه اللي هي بتاعت ديفولت فرانك، والطريقه دي انا عارف ان مهما زودت في الدلتا دي هو صحيح هيجي على حساب الاكيورسي، بس ما زالت الطريقه ستيبل. الاكيورسي هتقل، جزء الايرور بتاعك هيزيد كل ما انت زودت الدلتا دي، ده طبعا دي حاجه غصب عني وعنك. ستيبل. طيب الطريقه دي مشيت على ايه؟ قال لي هي مشيت على الخطه بتاعت ريتشاردسون مع اختلاف حاجه بسيطه جدا. ايه هي؟ قال لي الجزء اللي بالشمال ده ما فيهوش تغيير. تي اوف اي عند رينج زي الواحد ناقص تي اوف اي عند رينج ناقص واحد على 2 دلتا تي. الكلام ده هيساوي ايه الناحيه دي؟ قال لي الفا تي اوف اي، معلش هنا يا جماعه دول كلهم عند رينج دي تي اوف اي زائد الواحد ناقص 2 تي اوف اي زائد تي اوف اي ناقص الواحد على دلتا اكس تربيع، ودي ان دي عند ده. طيب هو لغايه هنا انت شغال بايه؟ بريتشاردسون. الفرق في ايه؟ قال لي انه هياخد القيمه دي على انها متوسط، فاجمع حاجتين واقسم على 2. ايه هما الحاجتين؟ قال لي دي تي اوف اي عند الان، لا هاخدها على انها تي اوف اي عند الان زائد واحد والان ناقص واحد، يبقى دي تي اوف اي عند الان زائد واحد وتي اوف اي عند الان ناقص الواحد. طيب الكلام ده هيغير لك في ايه بالنسبه للنقط اللي هنا اللي انا استخدمتها؟ قال لي ده معناه ان انا ما عرفتش النقطه دي، عرفت دول بس، وعرفت اللي قبلها واللي بعدها في التايم اللي وراها، وعرفت النقطه ذات نفسها في التايم اللي قبل. يبقى الطريقه الثانيه ديفولت فرانكل عملت ايه؟ استخدمت عشان تجيب تي اوف اي عند الان زائد واحد اللي هي دي، استخدمت ايه؟ تي اوف اي زائد واحد وتي اوف اي ناقص واحد عند الايه؟ عند الان. واستخدمت تي اوف اي عند الان ناقص واحد اللي هم دول، ودي تي اوف اي عند الان ناقص واحد. طيب فاضل لي ايه بقى؟ تي اوف اي عند الان زائد واحد دي المجهول بتاعي اللي هنا، فانا هجيب المعامل بتاعها والاقيها الناحيه دي، فبالتالي مش هتغير معايا نقط جديده. ودي اوف اي عند الان ناقص واحد انا اوريدي استخدمتها هنا خلاص، فبالتالي طريقه ديفولت فرانكل شطبت النقطه اللي كانت هنا اللي هي درجه حراره النقطه عند الزمن اللي فات على طول، لا خدت عند الزمن اللي قبل. طيب دول ثلاث طرق بتوع اكسبليسيت. امبليسيت بقى اول طريقه اسمها لاسونين. هو في الفيديو لاسونين ده اف تي سي اس بس شغال عند الزمن الجديد اللي هو عند الان زائد واحد. يعني ايه الكلام ده؟ يعني دي اوف اي عند الان زائد واحد ناقص دي اوف اي عند الان على دلتا تي، الكلام ده الفا دي اوف اي زائد الواحد ناقص 2 دي اوف اي زائد دي اوف اي ناقص الواحد، الكلام ده على دلتا اكس تربيع. وهنا الناحيه دي هحط ايه؟ لو حطيت دول كلهم عند الان تبقى دي اف تي سي اس العاديه صح؟ لا انا هعملهم ايه؟ عند الان زائد واحد، فبقت لاسونين.
ماشي؟ طيب نيجي نشوف كده النقط اللي انت مستخدمها. سبحان الله الطريقه دي unconditionally stable زيها زي ايه؟ زي ديفولت فرانك. لما اجي ارسم التايم ليفلز اللي انا مستخدمه الاقي نفسي عندي توزيع درجات الحراره عند فين؟ وعايز اطلع اجيب عند فين؟ زائد واحد. يبقى كل اللي عند فين زائد واحد ما زال مجهول صح؟ طيب تعالى كده نشوف النقطة دي باوند درجة حرارتها معايا هنا وهنا. النقطة اللي بعدها درجة حرارتها معايا في الانيشيال. النقطة اللي بعدها درجة حرارتها معايا في الانيشيال. يبقى لو ده خط الانيشيال دي عند طيب بصفر معايا كل درجات الحرارة دي. عايز ابدا اجيب ايه؟ انا عايز اطلع للتايم ليفل اللي فوق اللي هو تي تساوي دلتا تي. انا معايا دي لانها باوند وعايز اروح اجيب اول نقطه بعد الباوند اللي هي هنا تمثل بالنسبه لي ايه؟ مجهول. ده لسه عايز اروح اجيبها مش كده؟ اللي هي تمثل ايه هنا؟ الاي تي اوف 2 عن الواحد. احط لها هنا زيرو في المعادله دي. لما احط هنا زيرو في المعادله دي يطلع لي ايه؟ تي اوف واي عن الواحد يساوي تي اوف واي عن الصفر. نفرغها الاول. تي اوف واي عند الان زائد واحد هتساوي تي اوف واي عند الان زائد الفا دلتا تي على دلتا اكس تربيع. والكلام اللي جوه ده كله عند الان زائد واحد. دي عند واي زائد واحد ودي عند الواي ودي عند واي ناقص الواحد. جرب كده تحط ليفل صفر يبقى تي اوف واي عند الواحد هتساوي تي اوف واي عند الصفر زائد المقدار ده هنشيل منه الاثنين ويبقى معايا ايه؟ دول كلهم عند الايه؟ عند الواحد. تمام؟ طيب بعد كده نبدا بقى اعوض من الاي 2 لغايه اي ب 10. يبقى تي اوف 2 عند الواحد هتساوي تي اوف 2 عند الصفر. المقدار ده معايا ودول هيبقوا وحاجه. النقطه اللي بعدها عند الثلاثه ده واحد وده صفر دول كلهم عند الواحد. فلما تيجي تطبق النقطه دي تي اوف 2 عند الواحد اللي هي دي محتاج لها ايه؟ تي اوف 2 عند الصفر معايا تمام ما فيهاش مشكله. هحتاج لها ايه تاني؟ تي اوف 3 عند الواحد تي اوف 2 عند الواحد وتي اوف 1 عند الواحد. يبقى تي اوف 1 عند الايه؟ عند الواحد وتي اوف 2 عند الواحد وتي اوف 3 عند الواحد. يبقى انا عشان اروح اجيب النقطه دي احتجت لها ايه؟ النقطه دي عند الزمن الجديد والنقطه دي عند الزمن الجديد والنقطه اللي تحتها عند الزمن القديم. طيب دي عند الزمن القديم انا عارف ان هي هتبقى معايا لان انا بادئ الانيشال كله بالدهون. طيب ودي حصل حلو انها ايه؟ باول. يتبقى ان الاثنين دول هيبقوا مجهولين وبالتالي المعادله بتاعتي الاولانيه دي هلاقي فيها كام مجهول؟ 2. تي اوف 2 عند الواحد اللي ظهر معايا هنا وهنا ودي اوف 3 عند الواحد. وحظك ان تي اوف 1 عند الواحد باول. طيب نيجي للصف اللي بعده تي اوف 3 عند الواحد اللي هي دي عايز اروح اجيبها. احتاج لها ايه؟ بالنظر احتاج لها دي اللي انا لسه ما جبتهاش لغايه دلوقتي وهحتاج لها دي اللي انا برضه لسه ما رحتلهاش وهحتاج لها دي اللي معايا في الزمن القديم. يبقى انا معايا عشان اروح اجيب دي مجهول والمره دي مجهول ودي مجهول ودي مجهول. يبقى كده المعلومه دي وهنا في المعادله اللي فوق. وبالتالي هيبقى كل معادله هطبقها
مش هطلع منها قيمه المجهود، مش زي الاكسبريس اللي كنت بعمل. امال ايه اللي هيحصل؟ لا، ده كل معادله بيبقى فيها اكتر من مجهود، بسيبها زي ما هي بمجاهلها واروح اطبق للي وراها. هلاقي لما اجي اطبق هنا هلاقي معايا مثلا مجهولين، مثلا النقطه دي كانت جنب ايه؟ كانت جنب باوند، اللي بعدها المعادله يطلع فيها 3، اللي بعدها 3، اللي بعدها 3، لغايه اما اخلص معادلات التايم ليفل كله. يعني انا هطبق من اول اي ب 2 لغايه اي ب 10 اللي هم كام معادله؟ 9. يبقى انا هطبق 9 معادلات، هم كلهم 11 نقطه، 1 ب 11 معايا، يبقى التسعه اللي جوه اللي هم من 2 ل 10 هم دول اللي انت هتبدا تطبق لهم. التسع معادلات هيطلع معايا فيهم كام مجهود؟ 9 برضه، اللي هم من اول تي وفي 2 عند الواحد الى تي وفي 10 عند الواحد. تمام؟ يبقى انا هعمل القصه دي واطلع سيستم وايكويشن احله. بعد ما احله باي طريقه مثلا جرامر او اي حاجه او اي سب روتين انت تكتبه، يبقى انا كده بقى معايا توزيع درجات الحراره عند التايم ليفل الجديد. طيب الطريقه دي اسهل ولا اللي فاتت؟ الطريقه دي الصعب فيها ايه؟ الجزء بتاع السيستم والايكويشن مش هنا. ماشي، فالطرق الامبليسيت اكيد هي اصعب من الطرق الاكسبليسيت، بس اكيد الكونديشن بتاع الاستابيليتي بتاعها هيدي لك براح شويه في الحل. طيب الكلام ده للاسف مين؟ طيب اللي بعده كان في واحد اسمه ايه؟ جراند ريكسون. جراند ريكسون ده عمل ايه؟ هخلص الطرق واديك 5 دقايق ريست. هخلص الطرق بس واديك 3 دقايق ريست تفكر فيهم براحتك، واللي عايز يخرج يخرج. وبعدين نخش في الجزء بتاع 2 دايمنشن. جراند ريكسون بيتكلم عن ايه؟ هو نفس دي بالظبط، بس راح عامل ايه؟ خد دي على انها متوسط. خد المعادله دي على انها متوسط. اللي بيحصل عند الان زائد 1 واللي بيحصل عند الان. يعني ايه الكلام ده؟ يعني ضاف كده كيو باي زائد 1 ناقص 2 كيو باي زائد كيو باي ناقص 1، الكلام ده على دلتا اكس تربيع، بس ده هيبقى عند ايه؟ المصيبه زادت مش قلت، صح؟ هو ساب جزء الامبليسيت زي ما هو وراح جاب لك الجزء كمان بتاع الايه؟ بتاع الاكسبليسيت. طيب وانا بحل المعادله دي هقسمها ازاي؟ كيو في اي عند الان زائد 1 في طرف لوحدها، وبعدين الباقي كله الناحيه الثانيه زي باقي طرق الامبليسيت طالما فيها الثلاث نقط دول عند الان زائد 1، يبقى بالتالي هفضل اطبق المعادلات لغايه ما في النهايه اعمل ايه؟ احل سيستم اوف ايكويشن للتايم ليفل كله على بعض. انا هنا قلت ان ده متوسط القيمتين، فهتلاقي ان الطريقه دي فيها رفع على 2 وبعدين ضفت الترم من ان زائد 1 وترم للان. طيب الطريقه اللي بعد كده اللي هي بيتا فورميوليشن. فاحنا اول طريقه في الامبليسيت الفا في ده بس. تاني طريقه متوسط يبقى الفا على 2 للقيمه دي عند الان زائد 1 والقيمه دي عند الان. طيب ثالث طريقه اللي هي البيتا فورميوليشن هتحصل فين؟ ايه؟ عدد النقط اللي انا هشتغل عليها بشتغل بتايم ليفل عند الان وعند الان زائد 1 من 3 نقط، النقطه واللي جنبها من هنا واللي جنبها من هنا. يعني لما اجي ارسم القصه دي هلاقي انا عندي كل النقط عند ان وان زائد 1، يبقى انا هرسم 2 تايم ليفل ان وان زائد 1. عايز اروح اجيب مين؟ اي نقطه في اي عند الان زائد 1 زي دي، بعوز لها ايه؟ كيو في اي عند الان، يبقى انا بعوز لها دي. عاوز لها ايه كمان؟ كيو في اي زائد 1 وكيو في اي ناقص 1 عند الان زائد 1، يبقى بعوز لها دي. بعوز لها دي. عاوز لها ايه كمان؟ كيو في اي زائد 1 وكيو في اي ناقص 1 عند الان، يبقى بعوز لها دي. بعوز لها دي. يبقى في كلام ريكنسون انا عشان اجيب النقطه اللي هي دي احتاج لها 5 نقط. الاثنين اللي جنبها عند نفس الزمن والثلاثه اللي تحتها، سواء اللي تحتها من هنا واللي تحتها من هنا. طيب حاجه زي دي
اتعامل معاها ازاي؟ نفس الطريقه اللي فاتت بس المعادله كل اللي فيها هيزيد، المجاهيل مش هتزيد لان الترم اللي هنا اكسبليسيت هو كده وكده اصلا معايا. انا ما بروحش عند الان زائد واحد لما يبقى معايا كل اللي عند الان. طيب والتاني هيزود ترمات بس الترمات دي بالنسبه لي مش هتعمل مشكله في الايه؟ السيستم اوف ايكويشن هيبقى نفس المجاهيل في كل معادله. طيب الطريقه الثالثه الطريقه دي برضو unconditionally stable. طيب الطريقه الثالثه قال لي اسمها بيتا فورميوليشن. ايه بيتا فورميوليشن دي؟ قال لي بدل ما كنت بقول ان انا لو خدت دي على انها متوسط ارفع على 2 يبقى معنى كده ان انا خدت الويت بتاع دي بنص والويت بتاع دي بنص. مش انا قلت ارفع على 2 دي زي دي يبقى معنى كده ان انا خدت الاثنين لهم نفس الويت في الحل. الراجل ده قال لك لا انا هدي الجزء بتاع الامبليسيت ده بيتا من ناحيه الويت الجزء الثاني 1 بلس بيتا. بيتا دي ممكن تبقى بربع وبالتالي خدت الويت بتاع الامبليسيت بربع وخدت الويت بتاع الاكسبليسيت بثلاث ارباع. نفس القصه ممكن احط ده بنص ساعتها هيبقى ده بنص ده بثلاث ارباع وده هيبقى بربع يبقى الاثنين بيكملوا بعض. لو دي بنص ودي بنص يبقى انا رجعت لايه؟ كرانك نيجاتيف. طيب لو بيتا بصفر يبقى انا رجعت لايه؟ اف تي سي اس في الاكسبليسيت. لو ده 15 وده يبقى بواحد في الكلام ده هتبقى اف تي سي اس في الاكسبليسيت في الاداء. لو واحد نرجع على سميت يعني لو بيتا بواحد نرجع على سميت بيتا بصفر نرجع اف تي سي اس في الاكسبليسيت القديم بيتا بنص يبقى انا ارجع للجراند نيكلز. يبقى كأن الطريقه دي لو حطيت البيتا بثلاث قيم مختلفه هيطلع لك ثلاث طرق من الخمسه اللي جايه. ماشي؟ سيبك دقيقتين مع نفسك تفكر هنرد بس وانستيري هيت كوندكشن. يعني ايه الكلام ده؟ عندي حاجه زي كده وعندي انا بتاعت الكتاب اي جزء الكروس سكشن بتاع الكتاب بتاعك اللي هو ده بحاول اقيس هو اللي انا شغال عليه. بعد كده هيديلك ايه؟ بدل ما كنت بديلك في الرد درجة حرارة النقطة دي ودرجة حرارة النقطة دي وأقول لك درجة حرارة تغير في النص، لا المرة دي هعمل إيه؟ هديلك درجة حرارة السطح ده كله عند أي زمن ده هيبقى باوند. هديلك درجة حرارة ده عند أي زمن وهديلك درجة حرارة ده عند أي زمن وهديلك درجة حرارة ده عند أي زمن. يبقى أنا هديلك الأربعة باوند اللي أنا هشتغل عليهم. أنا في الوان دايمنشن كان الباوندز بتاعتي عبارة عن إيه؟ نقطتين. إنما في التو دايمنشن الباوند بتاعتك عبارة عن الكونتور اللي بيغطي الإيه؟ الجسم بتاعك. ده سهل. هيبدأ يديلك درجة حرارة ده صح؟ ارجع تاني خالص. تي اس 1 هتساوي 30 تي اس 2 هتساوي مثلا 50 تي اس 3 هتساوي 80 تي اس 1 ده تي اس 4 هتساوي مثلا لو دي كلها 10 قلنا ده هيبقى صفر مثلا. هناك كنت بديلك ايه؟ الانيشيال عباره عن ايه؟ درجه حراره كل النقط اللي جوه عند الزمن بصفر. ماشي؟ هنا هعمل ايه؟ هديلك كل درجه حراره النقط اللي جوه ده عند الزمن بصفر. يبقى هنا الانيشيال بتاعي يتحول لايه؟ مش درجات الحراره اللي هنا على الرد، لا درجات الحراره في الدومين ده كله.
جوه الدنيا دي كلها. ماشي؟ معناها ايه؟ نعم. مش معادله، ممكن تجيلك بمعادله، ممكن تجيلك باي حاجه، بس المهم اي حاجه هعرف اجيب منها درجه حراره اي نقطه جوه. مش بشتغل على النقط اللي جوه، انا بشتغل على ايه؟ على نقط محدده، يعني مش بسيبها عايمه. انا هنا مش هسيبها عايمه، درجه حراره اللي جوه ب 10 وخلاص. لا، بعمل ايه؟ كنت بقسمها دلتا اكس عشان اعرف انا بتعامل مع ايه؟ مع نقط محدده. هنا برضه هعمل نفس القصه، هقسم الدومين بتاعي دلتا اكس ودلتا ار. هو لما يقول لك الانيشال كونديشن بتاعي ان درجه الحراره الداخليه للبليد ده كانت ب 10، ده معناه درجه حراره النقطه دي ب 10. دي كانت ب 10 دي كانت ب 10 دي ب 10 دي ب 10 دي ب 10. اي نقطه داخليه هنا كانت بكام؟ ب 10. بس ده يمثل ايه؟ انيشال كونديشن. طيب الدنيا دي كلها اش دي بتساوي صفر. لو حبيت ارسم الدنيا دي كلها ات دي بتساوي 1 من 10 ثانيه، ايه اللي يحصل؟ درجه الحراره ده هحطها ب 30، وكل النقط اللي هنا بصفر، وكل النقط اللي هنا ب 80، وكل النقط اللي هنا ب 50. وبعدين قال لي بعد كده اقول له النقط الداخليه الجديده ما عدتش اعرفها، هبدا اروح اجيب من فين؟ ادي عند التايم ليفل الجديد ده اكس وده واي. النقط دي كلها معايا، والنقط دي معايا، ودي معايا، ودي معايا. اللي جوه ما اعرفش عنه حاجه، لسه هبدا استخدم الطرق عشان احسبه. اعمل القصه دي ازاي؟ بعدين دلوقتي في سؤال طبعا اي حاجه تاخد حاجه زي كده. انا معايا دي ب 10 ومعايا دي باوند 30 ودي بصفر ودي ب 10 ودي ب 10. معايا النقطه وكل اللي حواليها عند التايم ليفل اللي تحت، صح؟ الرسمه دي 2 دايمنشن كانت تمثل بايه هناك في 1 دايمنشن؟ الخط ده. طيب البلين ده اللي بعده اللي عند دي بتساوي 1 من 10 ثانيه، او بمعنى اصح دي بتساوي 1 دلتا تي، تمثل بايه؟ الخط ده اللي انا هبدا اروح اجيبه. يبقى الخط هنا بقى بلين هنا، ولو انا هشتغل في 3 دايمنشن كل واحده من دول هتبقى متوازي مستطيلات. ماشي؟ عند كل اكس بكام وواي بكام وزد بكام درجه حراره النقطه بكام. زي ما باجي اعمل هنا. ماشي؟ طيب هبدا اروح اجيب مين في هنا؟ هبدا اروح اجيب من اول النقطه دي. المعادله اللي انا شغال عليها شكلها ايه؟ هذه المعادله هتزيد شويه. بدل ما هي كانت بارشل تي يساوي الفا في بارشل 2 تي بارشل اكس تربيع، لا امال هتبقى ايه؟ قال لي هتبقى بارشل تي يساوي الفا بس مضروبه في ايه المره دي؟ مضروبه مرتين بالنسبه لاكس، زائد التفاضل مرتين بالنسبه لواي. المعادله دي هبدا اعملها ديسكريتايزيشن ازاي؟ المفروض بتعمل ديسكريتايز للنقطه، الجزء بتاع ديسكريتايزيشن ان انت هتقطع المعادله دي لنقط باستخدام الفاينايت ديفرنس. طيب هيبقى معايا اندكس بيعبر عن التايم اسمه ايه؟ الان. ومعايا اندكس بيعبر عن اكس اسمه اي، واندكس بيعبر عن الواي اسمه جي. طيب القصه دي اعملها ازاي؟ قال لي دي هشتغل عند اي وجي عند ان، وبالتالي لما اشتغل باول طريقه اللي هي فورورد تايم سنترال سبيس تتحول لايه؟
فورورد في التايم. يبقى الجزء ده هعمل له فورورد للايه؟ للاندكس ان. يبقى دي عند ان زائد 1 ناقص دي عند ان على دلتا تي. طيب الكلام ده يساوي ايه الناحيه الثانيه؟ قال لي هو انت شغال ان بس اللي بتتغير، فالاي والجي سواري. يبقى دي اوف اي وجي ودي اوف اي وجي. دي الناحيه الثانيه. عايز ابدا اعمل جزء الفاينانس ديفرنس بتاعي، بلاش ديسكريميزيشن. دي احولها ازاي؟ قال لي دي انا المره دي هشتغل على الاكس، يبقى اغير الاندكس ار، اخليها اي زائد 1 ناقص 2 تي اوف ار زائد تي اوف اي ناقص الواحد بالسالب 2 اندكس اللي هما الشيء والان. لو انا شغال اول طريقه في الاكسبليسيت اللي هي اف تي سي اس، الكلام ده كان بيبقى عند الايه؟ عند الان، صح؟ والشهاد ما جتش ناحيته، فهكتبهم كلهم عند الجي يا باشمهندس. لا خلي الجي الناحيه الثانيه في الجزء بتاع الواي هغير الجي واسيب الاي والان زي ما هو. هاجي هنا ودي تبقى ايه؟ دلتا اكس تربيع زائد الترم ده برضه، بس هعمله للايه؟ للواي. المره دي هغير الجهات، يبقى دي وبجي زائد 1 ناقص 2 تي عند الجي زائد تي عند الجي ناقص 1. انا ما جيتش ناحيه الاي، هكتبها زي ما هي. طيب وبالنسبه للان، انا شغال اكسبليسيت بالاف تي سي اس، فالترم ده كله بيبقى عند ايه؟ عند ان. واجي هنا ارسم على ايه؟ دلتا واي تربيع. الله ينور عليك. طيب انا دلوقتي عملت فاينانس ديفرنس جديد. طيب ابدا بقى كده اعمل ايه؟ احط الان بصفر، وبعدين لو حطيت دي ان بصفر واي ب2 وجي ب2 هلاقي معادله في الاي والجي دي اوف اي وجي نقسمها هنا اي وجي زائد 1 ناقص 2 دي اوف اي وجي زائد دي اوف اي وجي ناقص 1 على دلتا واي تربيع. كل ده عند الان. دي عايز ابدا احلها. قبل ما احلها هفصلها، تبقى دي اوف اي وجي عند الان زائد 1 يساوي ايه؟ الناحيه الثانيه هودي لها دي، يبقى دي اوف اي وجي عند الان زائد الفا دلتا تي مضروبه في ايه؟ مضروبه في الجزء ده بس دي كلهم عند الجي ومقسومه على دلتا اكس زائد الجزء الثاني، بس ده كله عنده ايه؟ عند الايه؟ زائد الجزء الثاني اللي هو تي اوف اي وجي زائد 1 ناقص 2 تي اوف اي وجي زائد تي اوف اي وجي ناقص الواحد. بس الكلام ده المره دي مقسوم على ايه؟ دلتا واي تربيع، وده كله محسوب عند الان برضه. دي المعادله الرئيسيه اللي انا هطبق فيها في الاول، وابدا احط ان بايه؟ بصفر. لما احط ان بصفر ايه اللي يحصل؟ احسب له ده عند الواحد، دي هتبقى عند الزيرو، ودول كلهم عند الايه؟ عند
يبقى انا جبت نقطه عند الواحد عند التايم ليفل الجديد باستخدام كل النقط اللي هناك دي عند التايم ليفل اللي قبله اللي هو بصفر. يعني معناه ان انا عشان ابدا اجيب النقطه دي، طيب هبدا اجيب النقطه دي ازاي؟ انا مسمي في الاكس اي ار اي بواحد 2 3 4 وهكذا، وبعدين في الواي هتبقى جيهات جي بواحد اللي هو ده كله، بعد كده جي باثنين جي بثلاثه وهكذا لغايه ما اوصل لاخر حاجه. هنا مثلا ده هنا جي 8 وهنا اخرنا اي 8. هبدا اعمل ايه؟ قال لي هبدا بعد ما عملت كده دي المعادله اللي انا هجيب بيها ايه؟ توزيع درجات الحراره الجديد عند التايم الجديد. هبدا امسكهم ازاي؟ زي ما انت عايز. ابدا امسك صف صف. وبالتالي هوحد الجي. اول جي هشتغل عندها فين؟ الجي بكام؟ باثنين، لان جي بواحد تمثل باور. ماشي؟ وبالتالي هبدا اشتغل عند جي باثنين. واول اي الاول هحط جي باثنين جي باثنين، يبقى انا هبدا اجيب النقط اللي هنا دي. اول نقطه فيهم اللي هي اي بكام؟ اي باثنين وجي باثنين. بعد كده اي بثلاثه وجي باثنين. اي باربعه وجي باثنين. اي بخمسه وجي باثنين لغايه ما اوصل اي بسبعه وجي باثنين، لان اي بثمانيه باول. يبقى انا هفضل ماشي من اول النقطه دي دي وهكذا لغايه ما اجيب النقطه اللي لازم. كده انا جبت له اول سطر. بعد كده احط الجي بثلاثه. في دي هغير الاي من اول 2 لغايه كام؟ 7. وبعدين احط الجي بثلاثه وابدا احط الاي من اول 2 برضه ل7. وبعدين الجي ب4 لغايه ما اوصل اخر حاجه خالص ان الجي تبقى بكام؟ 7 اللي هي من قبل الباول اللي هو الصف الاخير قبل الباول. وبعدين ابدا برضه احط لهم الاي من اول 2 لكام؟ ل7. نعم. بعد كده احط الان بواحد. هجيب له ايه؟ مستطيل زي ده بالظبط. هجيب له توزيع درجات الحراره الداخليه. هبدا برضه من اول النقطه دي هناك واجيبها له بالطريقه اللي انا شغال عليها. طيب اللي هيكتب دي نكتب نفس معادلتين. طيب حتى يعني دي مثلا هكتب له اي ب2 وجي ب2، يبقى دي وفي 2 و2 عند الواحد تساوي دي وفي 2 و2 عند الصفر زائد الفا دلتا تي معاها قيمتها. بعدين دي دلتا اكس تربيع معايا، واللي تحت دي دلتا واي تربيع قيمتها معايا. هيبقى ليه؟ البسط اللي هنا انا اول نقطه اشتغلت عندها دي اللي هي حاله الاي ب2 والجي ب2. يبقى النقط دي هتبقى ايه؟ كيو في 3 و2 كيو في 2 و2 كيو في 1 و2. يبقى كيو في 3 و2 ناقص 2 كيو في 2 و2 زائد كيو في 1 و2. كل دول عند ايه؟ عند الصفر اللي هم يمثلوا ايه الناحيه دي؟ انا شغال عايز احسب دي. عاوز لها ايه؟ دي اللي هي كيلو في 2 و2 عند الصفر. طيب وبعدين كيلو في 3 و2 وكيلو في 1 و2 اللي هي دي ودي. صح كده؟ طيب تعالوا نشوف الناحيه الثانيه. عاوز لها كيلو في 2 و3 ناقص 2 كيلو في 2 و2 زائد كيلو في 2 و1. طيب انا عندي هنا رقم برضه هنا عشان الناس ما تلخبطش. ده اي بواحد، اسف ده جي بواحد جي ب2 ودي اي بواحد اي ب2 ب3 وهكذا. انا عايز ابدا اشوف انا عشان اجيب نقطه 2 و2 احتجت لها ايه؟ عند الزمن القديم 2 و2 عند الزمن القديم، وبعدين 3 و2 1 و2
3 و2 اهي و1 و2 اهي. طيب بعد كده احتاج 2 و3 2 و3 وبعدين 1 2 و3 و2 و1 2 و1 دي فين؟ اللي هنا. يبقى وانا في اتجاه الاكس احتاجت ايه؟ الاول النقطه دي اللي كانت معايا وانا نقلتها الناحيه الثانيه اللي هي تشوف 2 و2 عند الصفر. وبعدين وانا شغال عند الاكس احتاجت دي واحتاجت دي واحتاجت دي معايا. وانا شغال عند الواي احتاجت دي واحتاجت دي واحتاجت دي معايا. كانت مضروبه بسالب 2 في النص. ماشي؟ طيب ده كله عشان اروح اجيب ايه؟ وفي 2 و2 عند الزمن الجديد. الخطوه اللي جايه هعمل ايه؟ احط اي ب3 وجي برضو ب2. بعد كده اي ب4 وجي ب2 لغايه ما اخلص الجي ب2 كله. بعد كده زي ما انت عايز، هو زي ما انت عايز. زي ما انت عايز. لو جاب لك مساله هتعمل ايه؟ جالي جريد زي دي مثلا. جريد فيها مثلا 10 اعمده و10 سنين. هبدا اعمل ايه؟ قال لي هبدا احسب مثلا نقطتين من الناحيتين. وبعدين هقول له ان انا هكمل بنفس الطريقه لغايه مثلا ما احسب نقطه او نقطتين من ناحيتين. واقول له ان انا كده خلصت الصف الاول. بعد كده هبدا احط جهات بقيه زي ما انا كاتب لك. جي 3 ورايح براح من كذا لكذا. تحط الجيب برضه تحت وفوق. لا اول واحده بس اللي هكتب له هرص له معدتين من الناحيات ومعدتين من هنا. ده عند اول شيء اللي هي الشيب 2. بعد كده هكتب له بس اقول له عند الشيب 3 هطبق القصه دي اي من 2 لغايه كام؟ 7. وبعدين اعمل نفس القصه دي لغايه ما اوصل اخر صف خالص اللي هو الشيب كام؟ ب7. يعني بس بفهمه ان انا فاهم هعمل ايه وبعدين ايه وبعدين ايه. لازم اوصله انا هعمل ايه لغايه اخر المساله. بس في كتاب المعدات لو كتبت معدتين 3 بس مش هيعمل. بس مش هتكتب خالص مش هتاخد درجات. يعني مش تيجي تقعد توصف لي اعمل كذا اعمل كذا اعمل كذا ما تكتبليش معدات مش هتاخد درجات. لو في سيمتريه عندي يعني زي مساله الهيت كوندكشن اللي احنا كنا بنحلها في الاول اللي هي دونزر ميشن. كان عندي درجه حراره 300 درجه حراره بعد كده شوف. ايوه انت والراجل اللي قاعد اتفضل. لا هو واللي جوه دول كلهم كانوا ميات صح؟ اقدر احط سيمتريك لاين في النص. هو اللي هيحصل الناحيه دي هو ده اللي هيحصل الناحيه الثانيه. واحل النقط دي بس. وتوزيع الدرجات اللي طلعته هنا هيبقى هو نفسه متماثل حوالين الخط ده الناحيه الثانيه. دي طلعت مثلا ب 110 يبقى اول نقطه الناحيه دي هتبقى 110. دي طلعت ب 150 يبقى اول نقطه دي هتطلع 150 وتطلع. طيب الكلام ده في التو دايمنشن. اللي انا عملته في طرق الحل هو نفسه اللي انا عملته في الايه؟ في الوان دايمنشن. ازاي؟ قال لي لو انت عايز تطبق مثلا الريتشاردسون ايه اللي هيفرق؟ الريتشاردسون كان شغال سنترال سبيس. هي نفس المعادله دي بالظبط. بس خلينا قبل ما ننسى نقول حدود صغيرين. انا الكونديشن بتاع الاستابيلتي بتاع الاف تي سي اس العاديه كان ايه؟ الفا دلتا تي على دلتا اكس تربيع كانت بتساوي الفا دلتا تي على دلتا اكس تربيع. المفروض ان هي تبقى ايه؟ اقل منها بتساوي نص. المره دي هيبقى مجموع الاثنين الفا دلتا تي على دلتا اكس تربيع زائد الفا دلتا تي على دلتا واي تربيع يبقى اقل منها ويساوي النص. معناها ان كل واحد المفروض يبقى اقل منها ويساوي الايه؟ الربع. ماشي؟ يبقى هعمل القصه دي على ايه؟ الفا دلتا تي على دلتا اكس تربيع تبقى اقل منها وتساوي الربع، والفا دلتا تي على دلتا واي تربيع اقل منها وتساوي الربع. الكلام ده عشان الحل يبقى ستيبل. استاذنكم عشان عندي سكشن. نفس القصه لو انا هحل بامبليسيت. الفرق بين الامبليسيت ايه؟ ان انا هحل الدومين كله. يعني هكتب معادلات الدومين كله وبعدين احلهم سيستم. يعني زي ما انا كنت بخلص خط على بعضه واكتب معادلاته وبعدين احله بسيستم. هنا هخلص على بعضها وبعدين احلها بسيستم.